السلام ورحمة الله. إذا اليوم إن شاء الله راح نتكلموا على الحدث الجديد تاع منصة بينانس. راهم يوزعوا هدايا بمناسبة شهر رمضان الكريم، كل عام وانتم بخير. الهدايا هذه متمثلة في توزيع عملات رقمية، هامستر أو غيرها. إذا كيفاش تحصلوا على هذه الهدية؟ أول شيء راح تلقاو في الصفحة الرئيسية، تلقاو هنايا رمضان كما راكم تشوفوا رمضان، او توجه الى ال profile تاعك وراح تلقاو هنايا موصى به، راح تلقاو هنايا رمضان. راح ندخلوا مباشرة الى هذا الخيار رمضان. الحدث هذا يخص شهر رمضان الكريم، وبعدين راح تلقاو بعض الفعاليات والتحديات والانشطه، ولكن فيها ايداع وفيها دفع، ما تهمناش. حنا نروحوا المكافآت المجانية. كما راكم تشوفوا هنا راح تلقاو مكافآت مجانيه، ندخلوا ليها مباشرة ونقوم بالضغط على التحقق من هديتك. كما راكم تشوفوا الهدايا هذه متمثلة في ظروف الحمراء. كل اللي عليك انت بعد ما تقوم بالدخول الى الرابط الموجود في صندوق الوصف في اول تعليق مثبت، راح تضغط مباشرة على مطالبه وراح تحصل على العملات الرقمية. على الاغلب راح تلقاو بعمله هامستر. بعدها تقوم بالضغط على طالب بالصندوق التالي، زيد تحصلت على هديه اخرى قيمتها 6.11 عمله هامستر. بالطريقة هذه انت تضغط على مطالبه وراح تفتح الظرف الاحمر تاعك انت وراح تلقاو المكافاة تاعك بهامستر. الحدث هذا ينتهي بعد 27 يوم، يعني راه مازال مطول الحدث هذا حتى انتهاء شهر رمضان الكريم راح ينتهي الحدث هذا. donc انا راح نقوم بفتح هذه الظروف الحمراء، وباش تحصل على المزيد من الظروف الحمراء كل اللي عليك تقوم بدعوة الاصدقاء، قم بضغط على شارك لتربح، تعمل copier ال link تاعك وترسلوه للاصدقاء تاعك، اصحابك، العائله، تنشروا في قناة تيليجرام، تنشروا في قناة يوتيوب، تعمل لها شرح بسيط في التيك توك، تعمل لها شرح بسيط في الفيسبوك، تنشروا في groupe تاع الفيسبوك تاع الربح من الانترنت، وراح تجيب اكبر عدد من الاحالات بهذه الطرق ان شاء الله. اذا انت فكر في استراتيجية مليحة تقدر تجيب بها اكبر عدد من الاصدقاء وشارك الرابط تاعك معهم، واي صديق راح يدخل من خلال الرابط تاعك هو راح يربح وانت راح تربح معه، يعني هو راح يتحصل على صندوق احمر وانت راح يعطوك مطالبه اخرى تحصل من خلالها عمله هامستر او اي عمله رقمية. العمولة تاعكم اللي تحصلوها من هذا العرض راح تلقاهم في التمويل، محفظة التمويل، تتوجه الاصول مباشرة ومن بعد توجه للتمويل وراح تلقاو العمولات تاعكم هنايا. هاي هنايا هامستر، تدخل ليها مباشرة، تحب تبيع، تحب تحولها الى عمله ال USDT او تخليها خاطرك عمله هامستر ان شاء الله بالك تطلع عند انتهاء الموسم الثاني. اذا هذا فيما يخص الحدث الجديد تاع منصة بينانس. وبالنسبة لاي واحد مازال ما شافش الحدث الجديد ايضا تاع منصة بيت جيتس اللي راح توزع عمله باي، الفيديو هذا راح تلقاوه في صندوق الوصف. وبالنسبة للناس اللي يتابعوني في التليجرام وفي التيك توك وفي الفيسبوك يتواصلوا معي فقط عبر بريد الصفحة، راح نرسل لهم الشرح الكامل تاع حدث بيت جيت. خلونا برك زر like تاعكم، الاشتراك في القناة.